البنات شوفوا هدى شنو وقع. علاش شو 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 الزغبيه. السلام عليكم كبيدات، كيف راكم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بصحة جيدة وتكون اموركم كلها طيبة ان شاء الله. اليوم جيت نشارك معكم بليصه جديدة. غادي تقولوا لي قويتي علينا البليصات، وليت نقول لكم هاد البليصه بليصه اخرى عاوتاني. هذا البنات بغينا اليوم انا والبنات اتفقنا باش نمشيو نفطروا مجموعين، وكانت واحد القهوة يلا حلات باقا غير صغيرة، قلنا نمشيو نفطروا فيها وفي نفس الوقت نشجعوها. ساعة لقينا قهوة غير صغيرة بزاف هذاك الشيء، وحنا نكتشفوا هاد القهوة هادي. منين شفنا هاد القهوة عجبني ال design اللي دايرين فيها، واحد الاجواء زوينة. المهم انا فاش دخلت لها الصراحة، منين دخلت لداخل جاتني بحال شي قيصرية. المهم قهوة اللي فيها الماكلة، فيها البيتزات، فيها الماكلة زوينة، لان بعد ما حطيت في الانستغرام وفي الفيسبوك بارطاجيتها الناس تبارك الله مشاو ليها. والمهم البنات بعد على فكرة هذا الفيديو هذا البنات غادي يكون فيه واحد المقلب خطير يا البنات ولكن ما غادي تكتشفوا معايا المفاجاة في الاخر. المهم البنات هاد المقهى هذا فيها مقهى، فيها واحد البازار اللي زوين، هما ليه الناس طيبين، واحد الراجل غزال الله يعمر به. الفطور عندهم فن كما غادي تشوفوه معايا، وانا غادي نحاول نشارك معكم لانه هو سمح لينا باش اننا نصوروا. وحنا كنا غاديين باش غادي نصوروا انا والبنات نديروا حتى تيك توك، بحكم كاين عالم بديعه وكاينه معايا هبه قفطان هبه ايمان قفطان هبه. تيك توك ديالهم غادي تلقاهم في صندوق الوصف. بالنسبة للبنات تيك توك ديالي هو هدى ام سهير بودمليج، ديروها وغادي تطلع لكم تلقاو التصويره ديالي. هذاك هو تيك توك. راني كنضحك معكم وكنقشب معكم، وراه ماشي اي حاجة كنديرها في تيك توك راه كتعنيني ولا هذيك شخصيتي ولا شي حاجة، لا راه انا هي كنبغي نضحك معكم، كنبغي ننشط معكم، وكنخرج انا راسي من داك الاكتئاب اللي كنبغي نعيشو. بعض المرات كنبقاو نبغيو ندخلو فيه. تيك توك الصراحة واحد الحاجة اللي هي زوينة، كتخليك تقلب على شي حوايج اللي كتضحك بيهم. المهم كما شفتوا معايا البنات سمح لي باش نصور في الداخل البازار وداك الشيء. المهم داك الشيء عنده غزال، ولكن الفطور البنات راه شي حاجة واعرة. المهم انا ما غاديش نحرق لكم المراحل، غادي نخليكم مع الفيديو، ولكن في اخر الفيديو غادي يكون فيه المقلب خاطر، لان داك المقلب كنت موجده له بالليله قبل. ولكن البنات راه انا خرجت مع البنات غير ب 66 كشيفه لانني كنت مريضه، وان شاء الله غادي نشارك معكم الموضوع ديال القولون العصبي اللي تبارك الله كلشي كيقلب عليه والناس بزاف كيصيفطوا ليا عليه. راني مشيت عاوتاني اختصاصي في الطب جهاز الهضمي، وان شاء الله غادي نشاركها معكم. كما كتشوفوا معايا البنات هذا هو الفطور ديالو، فطور غزال غزال غزال. عرفتوا البنات بكل صراحة، وكنعتذر من كاع البلايص اللي كنمشي ناكل فيهم، ولكن البنات والله لا هذا الفطور عجبني، هذا الفطور عجبني بزاف. اول حاجة كيعطيكم البيض، جوج ديال البيضات اللي كيكون داير فيهم واحد العطريه spéciale ديالو، كيعطيكم الحسوه اللي بالبلبوله ديال الشعير وبالعشوب. كاس ديال العصير كان بالفرامبواز، كان شنو اخر صافي و les fruits، صافي، والبريري الداتاي. اللي بغيتو قهوة ولا براد اتاي. انا بالنسبة ليا البنات تنشرب اتاي، كيعجبني بزاف اتاي، هذاك الشيء باش خديت اتاي. وكما قلت لكم الفطور كان فطور غزال. الثمن البنات ديال الفطور اللي كان هو 33 درهم. هو الصراحة كان الفطور غير ب 30 درهم، ولكن هو زاد ودار بزاف الحويجات زادهم، هذاك الشيء باش تحسب الفطور ب 33 درهم. كان فيه الفروماج، كان فيه المهم كلشي. هنا البنات راني زعما كنبغي ناكل زعما بداك الشيء ديال الفرشيطه والموس، ورحنا المهم شادين غير التقشب على بعضياتنا، اما بالعكس راه كناكلو عادي وطبيعي. المهم خليكم معنا ما نطولش عليكم. دي انا قلت لك راه زوين ملي قياس ماشي بحال داك اللي تيحطوه لنا غير هكا الماء والزغاريت. نتعلموا هذا ما يختي. شوفوا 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 ليا، شوف اختي فين فاطرين يا. كما شفتوا معايا البنات الفطور كي داير غزال، وتا الجليسه غزاله. كنتمنى كاع البنات يجيو لهاد البلايصه يزوروها ويكتشفوها ويعطوها فرصة حتى هي، علاش لا. شوف البنات انا غادي ندير واحد المقلب الايمان بان لحقاش انا مريضه، يلاه كي دزت ال pharmacie خديت الدواء، ودابا غادي اصلا مسكينه خرجت غير بالدرع معانا باش نفطروا. الصباح مريضه، ولكن انا في الليل كنت موجده ليهم باش غادي ندير لهم مقلب حتى البديعة، ولكن دابا راه هربنا الايمان كي بحال راه بحال سمحنا نعاونها على المقلب، نعاونها تعاوني في التصوير كيف نحط. دير الله. بلا صياح أرجوكم، بلا صياح. سؤال صعب، سؤال صعب. المهم البنات انا بحالي بحالكم حتى انا تفاجات بهذا الفيديو. علاش؟ انا كنت حاطه التليفون كنصور، ولكن كنت حاضيه من ايمان لا تجي وتشوفني. السيد كان من مورانا كيشوف اشنو كنديرو، كيقول هذا اشنو كيديروا هاد خياتينا على الصباح، صبحنا الله ملك الرحمن. المهم انا هنا كنت حاضيه ايمان لا تجي، وكنت قابطه واحد القريعه اللي دايرة فيها بحال الدم، هذاك ماشي دم، انا تنصايبو في الدار. المهم البنات حنا ايمان دخلت للطواليت، نضنا انا وبديعه هربنا وصلتنا بحال خليناها هي تخلص، هي بقات جالسة كتسنانا شوية. قلت للبديعه صوني عليها وعيطي ليها باش تجي، قول لها اجي راه هدى شدها الوجع وراه كتقي الدم. تما هنا في هاد اللقطة كما كتشوفوا جات كتجري. واش هادشي فمك ولا نيفا؟ ما واش فمك ولا نيفا ولا كترد كت شغاتش شغاتش واش انا شدت البنات. شوفوا هدى شنو وقع. علاش شو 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 الزغبيه؟ مشات تجيب الماء، مشات تجيب الماء، ولا الزغبيه تخلص الماء. شوفوا البنات، شوفوا البنات هدى شنو وقع لها. مالك السيد ولديكم مقلب ياك؟ اي لا انا قلت زعما نصور لها هاد اللقطة ديال قالت لي ودابا الدم منين غيجيها؟ ما فهمتش. ماشي الدم هذا السيرو، خرا ماشي السيرو. واش بصح هدى؟ واش بصح منين غيجيك السيرو؟ ما كان في يدها والو. هو الريحة السيرو يا اختي. زعما اش غنقول لك، شتي ما يقد عليك الا خلقك يا مسخوطة الوالدين. الدم كله شتو قاتلك مقلب، هذا الدم كامل. شتي هادي واخا تشوفي كل موت، واخا تشوفي كل موت تقول لك مقلب. هادي هي ما تعقلت على واحد، عييت ونحاول نديرها بها والله ما تعقلت على واحد. لا حول ولا قوة الا بالله. شوف الدم مشات تشري الماء مسكينه، بغينا نديروا لها مقلب على حساب زعما الخلاص، صدقت. ودابا موسخه السبرديله على المقلب، على روينه المقلب. والله عطيني وجهكم. قالت لك ريحه السيرو عاطيه، زعما انتينا واخا يكون موت في الانسان. ما كاينش بغات تقول والله ما كاين لا ريحه السيرو ولا ولا يدي ما شميتو ما والو. انا اختي ريحه السيرو، كاين ريحه السيرو في هادشي اختي، ما فيه لا ريحه لا والو. ما فهمتش انا انتينا، هي تخيلاتو وشمت الريحة. لا حول ولا قوة. المهم من هنا كنقول السيد اللي خسر ليا المقلب الله يسامح ليك، لانه هو كيسحبوا واش حنا كنصوروا فيلم ولا شي حاجة. منين شاف الايمان مشات مخلوعه قال لا ما تخافيش هذاك غير مقلب. المهم انا حاولت نضيف لكم هاد الفيديوهات غير باش نزيد باش نشرح لكم ونفهمكم. هذا كان نهار اخر البنات اللي كنت بغيت ندوز وقيته زوينة انا وليداتي وندير اجواء رومانسية. ماشي بالضرورة ديك الاجواء الرومانسية تكون هي مع الراجل، حتى مع الوليدات. ومهم حاولت المهم نجلسوا واحد الجلسة اللي تكون جلسه دافئه، ونكونوا جالسين غير في الارض وكاملين في الارض وكنتفرجوا في شي فيلم ونحطوا التليفونات كاملين. فعلا كانت جو زوين اللي عشناه، اللي المهم دوزنا واحد الجلسة اللي هي زوينة كما كتشوفوا معايا، بداك الشيء البسيط، بداك الشيء اللي كاين، بداك الشيء اللي قديت عليه. حتى نتوما بداكشي اللي تقدروا عليه حاولوا تخلقوا بحال هاد الاجواء هادي، والله الا كتكون اجواء اللي هي زوينة. المهم البنات اللي غادي نقول لكم ما تنساوش تتابعونا على تيك توك. وبالنسبة للبنات الانستغرام ديالي، الانستغرام هو زاز بلادي اولا ديروا هدى شانيل. راه البنات كندير مسابقات وكنربح فيهم البنات ان شاء الله. عندي واحد ال giveaway غادي يكون اخر السحب ديالو هو نهار ديال الحد. مرحبا بكم البنات.